بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. حصة اليوم غادي تكون عبارة على مجموعة من التمارين لدرس لي برونوم كومبليمون دوبجي ديريكت اي لي برونوم كومبليمون دوبجي انديريكت سي او دي سي او اي. هذا التمرين الاول، ديروا بوز الفيديو وخدموا التمارين ونديروا التصحيح من بعد. الصفحة الاولى من التمرين الاول، الصفحة الثانية، الصفحة الثالثة، تمرين واحد جوج من التمرين الأول، الصفحة الأولى من نفس التمرين، الصفحة الثانية، الصفحة الثالثة، التمرين الثاني، الصفحة الأولى من التمرين الثاني، الصفحة الثانية من التمرين الثاني. وحظ موفق للجميع. نمر إلى التصحيح. نديرو واحد التذكير صغير بوتي رابيل على لي برونوم كومبليمون ديريكت برونوم سي او دي، عندهم نفس الاسم. Définition: le pronom complément direct ou le pronom COD s'utilise pour ne pas répéter un nom complément. كنديرو باش ما نديروش داك التكرار ديال لو complément d'objet direct. On le place habituellement devant le verbe. On le place habituellement يعني كنحطوه عادة قبل الفعل. Par exemple, عندنا واحد l'exemple: je vois le chat. أرى القط يعني كنشوف لو chat. Je vois quoi? Je vois le chat. Le chat c'est un complément d'objet direct. باش ما نعاودوش ديك لا ريبيتيسيون ديال لو complément d'objet direct كنعوضوه بواحد البرونوم je le vois. هاد سي او دي عوضناه بلو، هذا هو برونوم سي او دي. هذا complément d'objet direct، هذا برونوم complément d'objet direct او لا برونوم سي او دي. مزيان. لو برونوم ديريكت اي يعني هاد لي كومبليمون عندنا هي مه ته له لا نوفو لي. هادو هما لو برونوم، هادو هما لي برونوم سي او دي. اذا برونوم سي او دي كنعوضو به لو كومبليمون باش ما نعاودوش داك التكرار لا ريبيتيسيون. لو برونوم كومبليمون انديريكت برونوم سي او اي. Définition: un pronom personnel COI est un pronom personnel qui remplace un COI. يعني هاد pronom COI كنعوضو به واحد الكومبليمون دوبجي indirect COI. Il se place avant le verbe et remplace généralement un groupe de mots introduit par une préposition. Il se place avant le verbe كنحطوه قبل le verbe يعني قبل الفعل. Il remplace généralement un groupe de mots introduit par une préposition. وكيعوض كيغومبلاسي لنا يعني كيعوض داك الكومبليمون اللي كيكون مسبوق بواحد لا بريبوزيسيون او لا دو. اكزامبل: جي بارلي ا مون بير يعني تكلمت مع الاب ديالي. باش ما نعاودوش ديك لا ريبيتيسيون ديال كومبليمون دوبجي انديريكت اللي هي ا مون بير هو سي او اي. باش ما نعاودوش هاد لا ريبيتيسيون عوضناها بلوي. جو لوي بارل هضرت معاه. جي بارلي ا مون بير تكلمت مع الاب ديالي. جو لوي بارل تكلمت معاه. Lui est un pronom personnel COI qui remplace le COI à mon père. À mon père هو complément d'objet indirect. Lui هو pronom personnel أو لا كنقولو ليه pronom COI. Lui هي اللي عوضت لنا à mon père باش ما نعاودوش ديك لا ريبيتيسيون داك التكرار. Le pronom indirect est me te lui nous vous leur. هادو هما لي pronom COI اللي عندنا.
إذا نمرو للتمرين الأول. indiquer le COD. COD هو complément d'objet direct. Et réécrivez chaque phrase en le remplaçant par le pronom personnel correspondant. يعني indiquer يعني غادي نبينو فين هو الكومبليمون دوبجي ديريكت. et réécrivez أعيد كتابة الجملة وغادي نعاودو نكتبو لا فراز en le remplaçant وغادي نعوضوه داك الكومبليمون دوبجي ديريكت بواحد البرونون COD. لا فراز الاولى كتقولك je ne prends plus l'avion. ما بقيتش كناخد الطياره، يعني لم اعد استقل الطائره. نقلبو دابا على الكومبليمون دوبجي ديريكت. باش نقلبو على الكومبليمون دوبجي ديريكت كنطرحو داك لا كيسيون كي او لا كوا. كي بالنسبه لي بيرسون، كوا شي حاجه اخرى من غير لي بيرسون، يعني ماشي شخص ماشي انسان. اذا نطرحو لا كيسيون مباشره من بعد الفعل. لو فيرب فين هو هاد لو فيرب بروندر. اذا نطرحو لا كيسيون يعني مباشره من بعد الفعل. je ne prends quoi je ne prends l'avion. هاد بلي راه هي هاد نو بلي ديال لا نيغاسيون، هادي ما تحسبوهاش. هي في الاصل je prends l'avion. je prends quoi je prends l'avion. alors l'avion c'est un complément d'objet direct. مزيان، دابا خاصنا نعوضو هاد الكومبليمون دوبجي ديريكت. باش نعوضوه قلنا في داك الطابلو اللي وريتكم قبيله كنعوضوه بلو. كاينه موت لو. اذا هاد لافيون غادي نعوضوها بلو. فين نحطوها؟ قلنا بلي راه كنحطوها قبل لو فيرب. اذا تكون هنا غادي تكون je ne le prends plus. هاد لافيون عوضنا بلو. هذا هو البرونوم، هذا سي او دي، هذا برونوم سي او دي حطينا قبل لو فيرب. في لافراز العاديه سي او دي كيكون من بعد الفعل من بعد لو فيرب، ولكن لو برونوم كيكون ديما قبل لو فيرب. دوزيام فراز لو بروفيسور نوت لي دوفوار دو سي زيليف. يعني المعلم كينقط لي دوفوار الواجبات ديال التلاميذ. alors le sujet هو le professeur. le verbe هو noter note. le professeur note quoi note les devoirs de ses élèves. les devoirs de ses élèves c'est un complément d'objet direct. مازال دابا غادي نعوضو هاد الكومبليمون دوبجي ديريكت. فين هو لو فيرب هو هذا. اذا البرونوم غادي نحطوه قبل لو فيرب. مزيان، هاد لي دوفوار دو سي زيليف باش نعوضوها كيما شفتو قبيله في الطابلو نعوضوها بلي. اذا هاد لي فين نحطوها قبل لو فيرب. لو بروفيسور لي نوت المعلم كينقطهم. شكون هما هادوك لي هي لي دوفوار دو سي زيليف. اذا كما كتلاحظوا لي حطيناها قبل لو فيرب. ندوزو للتروازيام اكزامبل. Sophie a raté son exercice. Sophie a raté son exercice يعني غيبات التمرين ديالها. باش نلقاو الكومبليمون كنطرحو لا كيسيون كوا. Sophie a raté quoi a raté son exercice. alors son exercice c'est un complément d'objet direct. باش نعوضوها هاد son exercice نعوضوها بلو. مزيان، اذا لو فين نحطوها هنا. صوفي هنا قبل لوكسيليير افوار. مزيان، نقولو صوفي لو اغاتي سون اكسيرسيس، ولكن ملي عندنا لو وهنا بادي بفويل كنحيدو داك لا فويل ديال لو كنديرو ال ابوستروف. كما كتلاحظوا كنحطوها قبل لو فيرب قبل لوكسيليير. درنا لو لحقاش عندنا فويل ما كيتلاقاوش، كنحيدو ديك الفويل الاولى وكنديرو ابوستروف. صوفي لا غاتي، صوفي غيباتو. شنو هو هذاك اللي كنهضروا عليه؟ هو سون اكزرسيس التمرين ديالها. quatrième exemple. le metteur en scène appelle les comédiens. le metteur en scène هو داك المخرج. le metteur en scène في واحد المسرح هذا هو المخرج. ابل لو فيرب ابلي كينادي اولا كيعيط لي كوميديان باينه. اذا لو فيرب فين هو ابلي. السوجي هو لو ميتور اون سين. لي كوميديان هما دي بيرسون. باش نعرفو واش هذا سي او دي ولا لا كنطرحو لا كيسيون كي.
كوا بالنسبة لشي حاجة ماشي بنادم ماشي أشخاص، ولكن كي بالنسبة للأشخاص. لو ميتور أون سين أبيل كي أبيل لي كوميديان. لو كوميديان سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. إذا باش غادا نعوضوها، عندنا لي كوميديان راه بلوغيال، إذا غادا نعوضوها بلي. فين نحطو ديك لي قبل لو فيرب؟ إذا فين غادي تكون لو ميتور أون سين لي زابيل بحال ما هكدا. Cinquième exemple, le public a applaudi la troupe. Le public هو الجمهور، applaudi كيصفق. la troupe هي كتكون ديك الفرقة، مثلا واحد الفرقة أولا واحد المجموعة من الأشخاص. le public a applaudi qui a applaudi la troupe. la troupe c'est un complément d'objet direct. إذا la troupe باش غادي نعوضوها بلا، راه عندنا فيميناه، فين نحطوها قبل لو فيرب؟ غتكون لا ابلودي لو بوبليك لا ابلودي، ولكن لا ابلودي فويل كنحيدو لا فويل ديال الاولى ديال لا وكنديرو ابوستروف، غتكون لو بوبليك لابلودي بحال ما هكدا. اذا هاد ال اللي عندنا هنا شنو كتعوض هاد لا تروب. اذا كنظن هاد ليكزامبل حتى هو واضح. 6. L'œuvreuse conduit les spectateurs. l'œuvreuse هو داك الشخص أولا ديك الشخص اللي كتدي المتفرجين لصالة العرض. مثلا كيكون عندنا لي سبيكتاتور هما دوك اللي غادي يشاهدوا داك العرض، كتديهم من واحد القاعة، كتديهم داك القاعة اللي غادي يدوز فيها داك المسرح أولا داك العرض. إذن l'œuvreuse conduit qui conduit les spectateurs. les spectateurs c'est un complément d'objet direct. إذا لي سبيكتاتور باش غادا نعوضوهم؟ عندنا هنا بلوغيال، غادا نعوضوهم بلي. فين غادا نحطو هاد لي؟ غنحطوها قبل لو فيرب. إذا لوفغوز لي كوندوي. ندوزو ليكزامبل 7. on prépare à la hâte le décor. on prépare يعني كنبريباريو كنهيئو à la hâte يعني بسرعة لو ديكور. الديكور يعني هو التزيين، الديكور. on prépare quoi? on prépare le décor. إذن le décor c'est un complément d'objet direct. فين كنحطوه le complément d'objet direct؟ البرونوم كنحطوه قبل لو فيرب. إذا لو فيرب هو préparer. فين غادا نحطو البرونوم؟ هنا قبل لو فيرب. لو ديكور باش غادا نعوضوه؟ بلو. مزيان. فين غادا نحطوه قبل لو فيرب؟ غادي تولي on le prépare à la hâte. غادي تكون هكا، كنحطوه قبل لو فيرب on le prépare. مزيان. هاد لو شنو كتعوض لنا؟ لو ديكور. إذا هذا هو برونوم سي او دي. ندوزو لواحد جوج. indiquer le complément d'objet indirect et réécrivez chaque phrase en le remplaçant par le pronom personnel correspondant. غادي نبينو الكومبليمون دوبجي indirect وغادي نعاودو نكتبو الجملة، وغادي نعوضو الكومبليمون دوبجي indirect بواحد البرونوم ديالها. l'exemple الأول je demande des explications à la maîtresse. يعني طلبت بعض التوضيحات للمعلمة. je demande des explications. je demande quoi? des explications. alors je demande des explications à qui? à la maîtresse. alors à la maîtresse c'est un complément d'objet indirect. باش غادي نعوضو هاد à la maîtresse كيما شوف الطابلو، داك الطابلو خاصو يتحفظ. à la maîtresse غادي نعوضوها بلوي. فين غادي نحطوها؟ قبل لو فيرب. لو فيرب عندنا فين هو دوموندي. إذا je lui demande des explications. هاد لوي شنو كتعوض؟ à la maîtresse. يعني باش ما نعاودوش داك التكرار عوضناها بلوي. je lui demande des explications. طلبت منها توضيحات. l'exemple الثاني il s'intéresse à cette émission. il s'intéresse à cette émission. il s'intéresse à quoi? à cette émission. à cette émission c'est un complément d'objet indirect. إذا فين غادي نحطو هاد البرونوم؟ قبل لو فيرب. إذا هذا راه فيرب برونومينال، غادي تكون يعني بين هاد اس
وغادي تكون بين هاد لو فيرب، حنا قلنا كنحطوها قبل لو فيرب، هو لو فيرب انتريسي. اذا غادي تكون داك البرونوم هنا قبل لو فيرب. باش غادي نعوضو سيت ايميسيون غادي نعوضوها بإيكغيك، غتولي il s'y intéresse بحال ما كتب. شايفين جات يعني قبل لو فيرب، كما نتوما خاصكم تحفظوا القاعده ديما هي كتحط قبل لو فيرب. هذا راه غير ديال برونوم فيرب برونومينال. إيكغيك هي تحطات قبل لو فيرب، لو فيرب هو انتريسي. ندوزو ليكزومبل رقم 3. تي مونتي ا تي بارون، كتبتي على الاباء ديالك. تي مونتي اكي ا تي بارون، ا تي بارون سي ان كومبليمون دوبجي انديريكت. اذا باش كتنعوضوها ا تي بارون نعوضوها بلور، فين نحطوها قبل لوكسيلير هنا. ديجا شرحنا هاد الدرس، اذا اللي مازال مفهمش مزيان الدرس غادي تلقاو رابط الدرس في اسفل الفيديو. اذا ملي عندنا هنا اوكسيليير غنحطوها قبل لوكسيليير. شنو غادي تكون؟ تي لور ا مونتي، تي لور ا مونتي بحال ما كتب، كتكون قبل لو فيرب اي لوكسيليير كتبتي عليهم كتسمو. ليكزيرسيس الثاني، colorier les groupes nominaux COI en bleu et les pronoms COI en vert. يعني complément d'objet indirect بالزرق وبالخضر نديرو لي برونون. ليكزامبل الاول، كنظن هاد التمرين راه بسيط بزاف من التمرين اللي قبل منه. il a manqué de finesse dans le traitement de cette affaire. il a manqué de finesse يعني كانت كتفتقد فينيس يعني الخبرة أو البراعة. دون لو تريتمون دو سيت افير يعني كانت كتفتقد البراعة باش دير داك التحليل ديال هاد الوضعية أو هاد سيت افير يعني هاد المشكل. il a manqué quoi il a manqué de quoi il a manqué de finesse. alors de finesse c'est un complément d'objet indirect، راه ماشي برونون. كنظن لي برونوم راهم واضحين غادي تعرفوا وتجاوبوا على التمرين بالزربه. سون ماغازين نوز ابارتين، هاد الماغازين كتنتمي لينا حنايا، هاد الماغازين راه ديالنا حنايا. سون ماغازين نوز ابارتين، الوغ نوز ابارتين كما كتلاحظوا راه هو برونوم. هي في الاصل شنو كانت؟ سون ماغازين ابارتين انو، هاديك انو عوضناها وحطيناها بنو، هذا هو برونوم سي او اي. اذا هاد نو راه برونوم، راه ماشي كومبليمون دوبجي انديريكت بحال باكوتا، ماشي جروب دو كومبليمون دوبجي انديريكت، ولكن راه برونوم. اذا نلونوها بالخضر. عفوا il participera probablement au prochaine compétition. يعني غادي تشارك probablement يعني من المحتمل انها تشارك في لي كومبيتيسيون الجايه او بروشين كومبيتيسيون. il participera probablement au quoi au prochaine compétition. c'est un complément d'objet indirect. راه كما كتلاحظوا راه ما عندناش واحد برونوم هنا، لي برونوم راهم واضحين بزاف. 4 peut-il réussir، واش يقدر ينجح؟ il en deux. كما كتلاحظوا هاد او ان راه هذا هو البرونوم اللي عندنا. او ان و ايغريك راه دي برونوم سي او اي. اذا راه ما عندناش كومبليمون هنا، عندنا برونوم il en doute يعني كيشك فيه. 5 il pratique le football يجو 3 fois par semaine. مزيان. il pratique quoi il pratique le football يعني كيمارس كرة القدم وكيلعبها 3 المرات في السيمانة. il pratique quoi il pratique le football. اذا هاد لو فوتبول سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت، حنا مكنقلبوش على السي او دي ولكن كنقلبوا على السي او اي برونوم سي او اي. مزيان. هذا هو لو فيرب لقينا به سي او دي. فين هو الفيرب الثاني؟ هو هذا يجو كوا يجو او فوتبول. هذيك او فوتبول عوضناها بايغريك، اذا هاد ايغريك كتعوض لنا هاد لو فوتبول. مزيان. يجو او كوا
يجو او فوتبول. او فوتبول هو الكومبليمون دوبجي انديريكت. مزيان، هاد او فوتبول راه عوضناها بإيكغيك. الوغ إيكغيك راه هو الكومبليمون دوبجي انديريكت، هو عوضناه وحطينا إيكغيك. إذا إيكغيك هو البرونون. إذا كتلونوها بالخطر كنظن راه واضحة. إيكغيك راه كتعوض لنا هاد او فوتبول. ديما كنطرحو لا كيسيون مباشرة من بعد لو فيرب. لو فيرب عندنا هو لو فيرب جوي. يجو او كوا، يجو او فوتبول. او فوتبول راه عوضناها بإيكغيك، عوضناها بواحد لو برونوم، برونوم سي او اي. حتى لهنا كان كلشي واضح. ميرسي بور فوتر اتونسيون. المزيد من التمارين غادي تلقاو رابط الفيديوهات في خانة الوصف اسفل الفيديو. وكذلك اللي ما فاهمش مزيان الدرس ديال لي برونوم سي او اي و سي او دي اولا لي كومبليمون دوبجي ديريكت سي او دي سي او اي، غادي تلقاو رابط الفيديوهات في خانة الوصف اسفل الفيديو.